عن جد يا جماعة، عن جد انبسطنا بهالمشوار. يا ريت دائما نطلع هيك مشاوير مع بعض. ان شاء الله، ان شاء الله ست بهيرة. امتى ما حبيتوا تطلعوا انا جاهز، انا بطلعكم. ست بهيرة. يا عيون بهيرة. كأنك نسيتي شيء. لا ايوه، شو نسيت؟ مو على اساس جاي تشقي على ابن اختي؟ ايه ايه طبعا، لا ما نسيت، يعني معقول انسى ابن اختي؟ بس انا دقيت على الموبايل للسكنه مشان اسال عنه، قالوا لي السرية طالعه بمهمة سرية، بس ما قبلوا يقولوا لي لوين. اي طالما سرية اكيد ما راح يقولوا لي. معناتها راح مشوارك على الفاضي. بالعكس استاذ بديع، انا كسبانه هالشوفه الحلوة. هي تسلمي لي، والله نحن اللي كسبانين شوفتك. تسلمي. طبعا كسبانين، ما دولقتوا ب 5850 ورقة. والله شيء بشق العمى، لك العمل احتياطي استراتيجي بلش يخلص. لك ولي على قامتك يا بديع. بدرية ابقص ايدي من شرشة اذا كانت بهيرة عندها ابن اخت بتدمر، لا بل اذا كان عندها اخت من اصله. مزبوط، صاير عم انسى كتير، يمكن انعديت من جوزي الله يرحمه، مرة نسيني ببيت اهلي اسبوع، الله يرحمه. سمعونا الفاتحة على روحه الطاهرة.